الشعب يطالب الرئيس بالترشح للعهدة الخامسة. الشعب الجزائري كله سعيد بترشح الرئيس. رانا كامل شاهدين باللي صحتك على بلادنا فنات. نكون جاحد لو كان ننكر باللي كاين انجازات. ال côté المليح والمديح ما كان له نكترو فيه، خليتو لما له. malgré هذا واجبك وهذا شعبك، ماشي مزيان اللي درت فيه. على بالي ما تسحقش مني الاشادة، surtout كي الخردة تاع الرفاده في la télévision كي العادة راهم قايمين بالواجب وزيادة. الحمد لله jamais ننساو وين كنا، بصح ماذا بينا واحد ما يحرمنا، نحلموا نعيشوا خير من واش رانا. يعطيك الصحة فتحت لنا l'Algérie على العالم المتحضر، malgré تفتح بابها اللي جا اللي تهاجر وتحرق من البحر. على بالي باش حافظ على الاستقرار صعيبة بزاف. يعطيك الصحة اللي لحقتني اليوم en 2019 نخاطبك ونقولها لك direct بلا ما نخاف. monsieur le président، ناو يو كانت. ماذا بينا ترجع المفتاح وت reposer وترتاح. en plus 5 عهدات في الديمقراطية ما جابش عليها المداح. normalement ماشي دراري اللي يقولها لو كان كاين سياسيين صحاح وملاح. معليش نخليها للتاريخ ونريح البال، ما يقولوش واحد ما هضر ولا ما كانوش رجال، malgré صح en vérité ولاو قلال. وغير كونوا مهنيين، لو كان نحس ولا نعرف تلحق la violence نبلع فمي ونحبس ونرضى même بالرخص، puisque ما يصرى على بالي غير الشعب اللي يخلص. si راني نهضر c'est parce que انت وصيتني نحب بلادي وعليها نغير، en plus ماذا بيا التغيير وراني مامن بحرية التعبير. نحترم même اللي يشوفك نتايا البلاد خير، à condition يقتنع بها بلا ما يدوق الكاشير. monsieur le président ولا غير خاطيني ال politique، حشيشه طالبه معيشة انتيك، ماني مع حتى واحد، هضرت كلمة سلمية والله ما عندي حتى مصلحة شخصية، اروح لحومتي وسقسي عليا، بالعكس راني خاسر وعرضوا الملاير عليا وهددوني يشكلوا لي قضية. monsieur le président نتمنى لك من قلبي ربي يشافيك، كي كنت صغير كنت في la télé نشوف فيك ونموت عليك. ربي شاهد نتمناو لك الخير وطول العمر، بلاصتك وحدك ما نقدرش ن comparer ك مع président واحد اخر، en tout cas ما نعرفش واحد اخر، حكمتني حياتي كامل نقولها لك من الاخر. تبقى هذه فيديو ماشي هي اللي تبدل وماشي هي الحل، بالعكس راهي تجيب لي مشاكل، بصح au moins توصل رسالة باللي تحت كاين امه ماهيش قابله، خرجت للشارع بسلم وحضارة ومدت درس في السياسة، وراهي تعيط لا للعهده الخامسة، راهي تعيط يا الرئيس انا البليس، راهي تعيط مسيو البريزيدون نو يو كانت.